المهضر وإخواني والشيخ عبد الله علي دروس وأولادي ابن أبو بكر العداني سالم بن عمر العطاس وحبيب عبد الله الحداد وحبيب عمر البار وحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بافكي وحبيب حامد سميلار وكتب الأباس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس سميلار سيدنا الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر سيدنا الحبيب أحمد بن محمد المهضر وسيدنا الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس وسيدنا الحبيب عبد الله علي دروس وحبيب عبد الرحمن المشهور وابني علي وابني عبد الله بن علي المشهور وحبيب سالم بن حافظ وحبيب عبد الله بن عمر الساطري وحبيب عبد الرحمن أسقاب وحبيب عبد الله بن محمد أسقاب وحبيب عبد الله بن محمد الحداد ثم إلى رتب الرباني والعارف السمداني سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر جلال الله ثم إلى روح الحبيب الألامة صاحب الكتب الحبيب أبو بكر بن محمد أسقاب وابنه الحبيب الشيخ بن أبو بكر أسقاب وحبيب سقاب بن أبو بكر أسقاب ثم إلى مولانا الإمام العارف بالله صاحب سمد الدرار الحبيب علي بن محمد بن حسين الهبسي وابنه الحبيب علي بن علي الهبسي وابي أنس بن علي وحبيب سيد بن محمد بن حسن الحبسي وحبيب محمد بن طاهر بعبد والشيخ سعيد العمودي والشيخ سليم بن فضل وفضل والشيخ علي بن محمد الخاتم والشيخ عبد الله بن محمد زودان زميلار حبيب الشيخ بن عبد الرحمن أسقاب وزوجته بني مركاني ووالديه الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله أسقاب وأمي أم مسورة بنت محمد بن سالم أسقاب وجدي الحبيب علي بن عبد الله أسقاب وجدتي شفاء بن أقل بهرون وجدي الحبيب عبد الله بن علي الأسقاب الحبيب سالم بن عبد القادر أسقاب وحبيب محمد بن سالم أسقاب ولدي الحبيب جعفر بن شاه أسقاب وحبيب أحمد بن شاه أسقاب وحبيب سقاب بن علوي أسقاب ثم إلى روي حبيب جعفر بن شيخا أسقاب وحبيب شيخا من جعفر أسقاب من الحبيب علوي بن سقاب أسقاب من الحبيب حسين بن سقاب أسقاب من الحبيب عبد الله بن علي أسقاب من الحبيب محمد بن أحمد بن عبد الله بن علي الحداد وسيدنا الحبيب شيخ بن عمر المهضر صاحب التريم يا أهل الدرب وسيدنا الحبيب عيدروس الهبسي وسيدنا الحبيب محمد بن أحمد وسيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ولا حضرت الشيخ علي بن عبد الله بارس وسيدنا الحبيب أبو بكر بن حسين أسقاب وسيدنا الحبيب علي بن أحمد أسقاب وسيدنا الحبيب عمر بن أقل بهر وسيدنا الحبيب عبد القادر بن جعفر أسقاب وسيدنا الحبيب عبد القادر بن عبد الله أسقاب ثم إلى روي الحبيب عبد القادر بن أحمد بفقيه دار الحديث وابنه الحبيب عبد الله بن عبد القادر بفقيه وسيدنا الحبيب صالح بن محسن الحامد وحبيب عيدروس بن عبد الله الأسني وحبيب شيخ بن أدروس بن عبد الله الأسني وحبيب مهضر بن عبد القادر بن أبو بكر ثم إلى روي الحبيب سالم بن عمر الحامد وحبيب محسن بن عمر الحامد وحبيب محمد بن طه أثقاب وحبيب محمد بن طاهر الحداد وحباب علوية بنت محسن الحداد وحباب طلحة بنت محمد الإدروس وحبيب أبو بكر بن سالم الحامد وحبيب أحمد بن عبد الرحمن بن عبد الله أسقاب وحبيب حسن بن محمد بن هود أسقاب ثم إلى رؤي أستاذنا وأستاذكم ومشايخنا ومشايخكم ثم إلى رمبا حميد بن عبد الله عمر باسروان ثم إلى أرواح كأحمد جفري وسبادر ثم إلى أرواح يا خالد الصدقيري يا مس نواوي مسدرات ما شاء الله بحسن يا نواوي عبد الجليل يا عبد الرحمن شاكر ثم إلى ربان سالم يا جاسم يا سالم يا عبد الكريم يا زين العابدين أستاذنا إكرام ونعم صلها وسليمة وفريمة ثم إلى رويك يا محمد غوث الله ثم إلى ربا عبد الله عمر ونعم زينة ثم إلى رويك اسميري كشيري يا خلة الأسفياء يا مشهود عبد الله زوجاتين يا خليل عبد الله سياسين غسراء بازالان يا سالم يا هاشم رفيين يا سفيا يا مريم سنة يا عبد السلام يا خمسة يا مدردي حارث يا محمد يا مدسر يا معروف عبد السلام يا رأي يا سياب الدين يا معين يا مهضالي يا طاهر يا أمين الدين معروف عبد السلام يا بسر بلوك يا منتهاك يا حيادين حبيب مزكي يا شافعي وسالم وسلم الله يا مخرس فضلا ثم إلى روي أخينا أستاذ منير محمد سربيني محمد أيدي ثم إلى روي أحمد شافعي ثم إلى أرواي
أخينا محمد إدريس محمد طه ثم إلى الأستاذ عبد العزيز ثم إلى رفع عبد الوهاب ثم إلى أرواح من اتبعنا بسبب المغفور له صاحب الفضيلة حبيب شيخ بن عبد الرحمن أسقف توشاهم بالرحمة والمغفرة لله ولهن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراك. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واسله وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يشاق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. الله
زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك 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 أزكى الأزكياء السلام عليك أسفى الأسفياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أسفى الأسفياء السلام عليك من رب السماء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام على المشفع في القيامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء بشرى لنا إلا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أدحم لنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا بشرى لنا نلنا المنى زال
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه ويرزقك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه وإن تولوا حسبي الله لا إله إلا عليه توكلت رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وصحبه وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه تعالى مجده وعدم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره الكسمة صلى الله عليه وأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع صلى الله عليه. فله الحمد الذي لا تنهسر أفراده بتعداده ولا يمل تقراره بكسرة ترداده حيث أبرز من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان صلى الله عليه ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من ثوابه فدل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب أما الأنان ونوالا جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه. قد تركى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لاهضته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيق الضلالا صلى الله عليه. وهو من فوق علم ما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجلال صلى الله عليه. إن
انتشر منه في عالم البطون والدهور ما ملأ الوجود الخلق يا نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه. فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد ودلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتشديد شواهد. واشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة ينتشر بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه وينتم بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين اتقوا سوة المجد بكربه وتبيعوا دلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنسل ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم صلى الله عليه. نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيتة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مسعود بالعين هاول في الكمال المطلق والحسن التام والزين صلى الله عليه. فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاب الكريم والبطون فما من صرف ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة. صلى الله عليه.
وهو القمر التام الذي يتنقل في بروزه ليتشرف بموضع ثريه وموضع خروجه وقد قضت الأقدار أزلت ما قد أدهرت من سر هذا النور ما أدهرت وخصصت به من خصصت صلى الله عليه فكان مستقر في الأسلاب الفاخرة والأرهام الشريفة الظاهرة حتى مرز في عالم سادة بشر لا كالبشر ونور حير الأفكار دور وبهر صلى الله عليه فتلقت همة الراكب لهذه الهروب بأن يركم في هذا القرطاس ما ولدي في عجاب ذلك النور معروف وإن كانت الأسئلة لا تفي باسم إشارة أوصاف ذلك الموصوف تسويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه وإلا فعنا تقرب الأكلام عن سون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما فيته من سر أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مد من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه وبقي درجته في الكون منصورة على مر الأيام والسهور والسنين داعي تعلق بهذه النهضة الكريمة ولا التسوق إلى سماء أوصافها العديمة ولا الله ينفع به متكلم والسامع فيدخلان في صفات هذا النبي السافي ويتروهان بري ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه يا مولد المصطفى يا الليل
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلم يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل صلى الله عليه وشمائله التي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنسه في هدائك الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلق الله هو النور المودع في هذه الصورة صلى الله عليه فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث صلى الله عليه. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه. فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليه السلام حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم. وأمه التي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرات وسورها صلى الله عليه. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه علما ولا عللا صلى الله عليه. حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم
وبارك عليه. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور ولهذا صلى الله عليه بقرب ظهور إشراك هذا السراج والعيون متسوفة إلى بروزه متسوقة إلى التقاط جواهر كنوزه صلى الله عليه. وكل دابة لقريش نطقت بفسيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حمل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادات هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بالفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الدهور بعد تنقله في البطون والدور صلى الله عليه. بمى الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعديم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قرب عن وجه هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت كناء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الدهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه. وأنفذ الحق حكمه ألا من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهدر إن دوته أمة تعنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود صلى الله عليه. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حدوده وجود هذا المولود فانفلق سبه الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. يا
فاق في الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا ولنا البشرى بسعد مرحبا مستمر ليس ينفد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد حسيني مرحبا حيث أوتينا عطاء مرحبا جمع الفقر المؤبد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسيني فلربي كل حمد مرحبا مرحبا جل أن يقصره العان مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين ومرحبا مرحبا اذهبا بوجود المرحبا مرحبا مصطفى الهادي محمد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إنا بك نسعد وبجاي يا إلهي جد وبلغ كل مقصد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نهج سبيلك به نصعد ونرشد رب بلغنا بجاهك في ديواني خير مقعد يا نبي سلام
الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وبليغ المختار عنا يا الله من صلاة وسلام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤمنا بذلك الرفيع إلى أن له شرفا على مجده والسماء صلى الله عليه وكان وقت مولد الشهيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد محطولا مقطوع السرة تولد ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة صلى الله عليه وما بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب صلى الله عليه فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أم شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك صلى الله عليه قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد قصور الروم قالت ثم البسته وأجأته فلم أنشف أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المغرب صلى الله عليه وأشفر ذلك أني ثم عاوزني الرعب والظلمة والقشعريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق صلى الله عليه قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى بعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يكفي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على وعلى وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تدك عن كتابته بطول الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا صلى الله عليه وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوساهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا صلى الله عليه يقول القسل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين وجبه إجابة معجلة وهو الأب السفيك الرحيم باليتيم والأرملة صلى الله عليه وله سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نسل تيبه تعطرت الطرق والمنازل وبألف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه والله صلى الله
الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا هو متلق عن زين الوجود صلى الله عليه. المجد في وصف الحبيب وشأنه، وله العلا في مده ومكانه، أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهاب إلهه صلى الله عليه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا البعد المقرب من التكريم والتعديم والخلق العظيم صلى الله عليه. وسن مني أن أمسك إنة الأقلام في هذا المقام واقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نذب الفكر من درار أوصاف محمد يدي عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، ويكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزتي تحت رحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، ألا بالأكوار المحبوب لك والمخصص بشرف الأخر في كل مواطن القرب ومدهر، قاسم امدادك في عبادك وزكي وشيشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرك درابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شر قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحق من المؤدين، ولأهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين، ووجهنا إليك بمستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل ما أمل، وأن تجعلنا من نصر هذا الحبيب وأزره وبلاه وظهره، وعم بركته وشركته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات،
وأدم راية الدين القوي بجميع أقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط الآيات وولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي حرز المكين من الذنوب والخطايا وادمنا في الأعمال بطاعتك وسيد في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين واختم لنا منك بخير أجمعين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأسى والأرواح والقلوب وعلى آله ومن إليه منسوب آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الشعوب وعلى آله ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Yang saya muliakan, yang saya hormati para habaib, para kiai, para asatid, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya mewakili daripada Al-Habib Idrus bin Syekh Asgaf, kami sekeluarga mengucapkan jazakumullahu khairul ahsanul jaza. Terima kasih kepada kehadiran panjenengan semua. Wa nahnu abdud dhaif, kami adalah manusia yang lemah yang tidak bisa membalas kebaikan panjenengan semua. Allah yang maha kuat yang bakal membalas kebaikan panjenengan semua. Lebih-lebih kepada para habaib, kepada para kiai, kepada para asatid yang hadir dalam majelis yang barokah ini. Kami mengundang panjenengan semua mengharapkan doa untuk kakek kami almarhum Al-Habib Syekh bin Abdurrahman Asgaf. Mudah-mudahan kita mendapat barokah beliau, amin ya rabbal alamin. Barokah maulidnya Nabi Muhammad SAW, mudah-mudahan kita semua dikumpulkan bersama Nabi Muhammad SAW, amin amin ya rabbal alamin. Mungkin ada jamuan atau hidangan dari kami yang kurang, kami minta maaf kepada panjenengan semua. Lebih-lebih kami terima kasih kepada emak-emak ya, ibu-ibu yang masak, bapak-bapak yang rewang. Mudah-mudahan hikmatnya kita bukan hikmat kepada kami, tapi hikmat kepada Rasulullah SAW, karena ini termasuk adalah maulidnya Nabi dan haulnya dari Habib Syekh bin Abdurrahman Asgaf. Selanjutnya yaitu Yasin wa tahlil wa doa. Yasin akan dibaca atau dipimpin oleh Mas Ulil, tahlil akan dipimpin oleh Habib Muhammad bin Syekh Abu Bakar, dan doa akan dipimpin oleh Ki Al-Haj Abdul Hamid. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نورقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أندعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبح بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجع. Bismillahirrahmanirrahim. Afdalu dzikri fa'lam annahu qauluhu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah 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 ya Allah. La ilaha illallah la ilaha illallah. La ilaha illallah ala nabi salatullah. La ilaha illallah ala nabi salamullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Habibullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanallahi wa bihamdi. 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 Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa huwa afdalu rusulillah wa alihi wa sahbihi wa man zaharahu wa wala wala hawla wala quwata illa billah. Amma ba'du. Selera nasi mulja Habib Idrus bin Habib Abdurrahman bin Habib Syekh bin Habib Abdurrahman As-Segaf, Habib Umar Putra Mantoh dari Habib Idrus bin Abu Bakar Al-Hamid. Habaib selain banyak serabu, tak bisa nyebut tong setong, tak ngurangin rasa takzim. Seteja para muhibbin, pecinta Habib Syekh, juga muhibbil ulama, muhibbil awliya, muhibbin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, otomatis muhibbillah azza wa jalla. Wa may yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Orang cinta dek Nabi ni hakikat cinta ke Allah. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Mereka yang berbeat kepada engkau wahai Rasul itu pada hakikatnya beat kepada Allah. Jadi asampung cinta ke Habib Syekh terus asampung. Tore tuaki semulje almarhum al-maghfurlah Habib Syekh manterbi Allah tambarna derajat hissiyah, derajat maknawiyah. Nyon sepora kau lebiasana isya awal ba'dal maghrib leka kantoh kule yang kelaku pas undangna makin lakadung banyak undangan. Alhamdulillah barokan Habib Syekh jepok telok depak minta oleh depak budak Habib kia oleh sedi budi yonceng Habib Ahmad bil Faqih ki depak tapi sekecil edeng. Alhamdulillah bengkong semua tepes balapan berning esatisa kayak itu. Alhamdulillah ki nyapok tantretan stage sepada mulja atu akibib Habib sebedir manter sabar mungkin osom polemik seni benih Habib tok mungkin seeko cai kiai kerep mulai mungkin banyak kiai kerep ning kalangan NU kiai kerep ning esatisa kiai kerep saben Habib gentenan bib sabar kapi kiai pacet balak musibah ni kakadzin pada berengjeng bejengan ya pacan arena beja pejeng bejengan dikir berek mun are temor keng tak kira berek tok ngatle gentenan. Tapi kita yakin semua itu hanya sebatas waktu atau sementara. Tak ada yang kekal. Dipertenang. Kengku deskone tero melor saabet tibi. Mun sampian ngampung tore. Umpamana tak pada biku udah pendapat tak ki ngereng tak panapa. Jarang ni ke demokrasi. Bedetunya kayak itu. Cuma Allah sayahkumu makanu fihi yakhtalifun. Aku Allah saya ngokomen pendapat tak paderi kemes bener. Dan ini Allah saya ngokomen. Ada ente hukum Allah.
Napa bisa pasti yakin dengan dunia bener punten bisa. Beda barohin, beda dilalat, dalail. Bila ampun cocok, yakinin pas. Bismillahirrahmanirrahim. Ampoding ngeding medsos bahwa jereng Kanjeng Nabi re Isra Mi'raj are sekalian mak bodo berlina Allah Mi'raj ping 70 mek mekala Kanjeng Nabi ampo mereng sene kengki ampo mereng napa punten da panjenengan dak Mi'raj wali ne kepercayaan apa enten boh siapa je sing ngucap berarti je sehela bingko jadi menabi al-fakir percaya Mi'raj dama dak sidratil muntaha bener cuma kelange ping petok bener dekal falakul atlas duka sidratil muntaha. Orang mukmin biasa saus beda mi'raj. As-salatu mi'rajul mu'minin. Hadis kan. Salat itu adalah sarana bahwa orang mukmin hendaknya bisa mi'raj. Tapi mi'raj ta mun orang awam di rumah, mun orang khawas di rumah, mun orang khawasil khawas di rumah. Tingkatan tak sami atau dengan kata lain berklasifikasi. Ada variasi. Alhamdulillah kau beri percaya. Tapi mas, jarang Kanjeng Nabi Mi'raj sekalian ni kami sampai 70. Kula ngocak, cek 70. Sebu tak apa-apa. Sebu kali tak apa-apa. Dek sidratil muntaha ni kebaik bahasa kader sidratil muntaha ka into kuda tibi kita oning tapi ya beda kita apa kita apa wali al waliyil kutub fiddin dia bunis nikah sidratil muntaha ni ko adalah nihayatul makanah nihayatul makanah makanati bedetan bene makan mun ngakan duwereng nihayatul makan bede makna pangkunan punten makanah derajat makhluk ben kabulana Allah ja apa baira jena orang ngomong ku Allah neka finish puncaknya itu ada di sidratil muntaha. Lebih tidak. Tak mungkin. Sebab selepas sidratil muntaha barang benda orang syek ni kamun sampai nembus ni kana mamhuwa lebur. Jadi gila umpama muslim ajunan ongke dak sidratil muntaha mek lebih dah lebih kain tu musnabon ke tak ada jadi ngaki tak ada ki aja fadho ni kebon tak kelar tapi Kanjeng Nabi lakalek nah hari Mi'raj mi makala Kanjeng Nabi make ping 1000 kali lakale Kanjeng Nabi malaikat Jibril kain ra'isul muqarrabin malaikat yang terdekat di sisi Allah nika adalah orang 10 ketuain oleh malaikat Jibril ngatraki mulai dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa
sampai ke langit, sampai ke 7, sampai dekat Lauh Mahfuz, sampai dekat Al-Falakil Atlas, sampai dekat ke Sidratil Muntaha. Dekat ke Sidratil Muntaha, malaikat Jibril tak kuat ponong ke Muhammad Habibi, kulakan ka anto ampunan. Jibril cek ke Jibril, cek mulai pertama ngateraki kula dinaki, coba tore setengkak, nyoba ongku terbakar malaikat Jibril, tapi bukan nar, tidak dengan api. Malaikat Jibril itu terbakar dengan nur, ya tak panas, keng murah kata musnah, sampai atengkak kita ada pak tengkaan kain to dek pijakan, kain to seolah-olah terasa kal usfur, kene aja manuk keti. Hari mun terasa kita ada sekali kau dejan. Ampun Muhammad jalan kula bene makom kula bon. Makom panjenengan. Tinaki Kanjeng Nabi. Di atas Kanjeng Nabi menuju matahtal arsh, wakilah sampai ke mustawa. Kanjeng Nabi numpak rof-rof. Bene buruk baik cepeta laju dan masafahnya itu mencari sinar di dunia. Nur kiani sinar itu masih lebih cepat buruk. Makanya sinar ni kerja nikah. Nikah gelap peteng petek tek morotera depan terak ke tembok dia bila. Depan terak dari temar ke tembok dia apa nentek semenit apa punten. Tamtona bunten begitu petek terak depak pun ke tembok. Itu buruk lebih cepat. Apa boleh rof-rof. Ma huwa rof-rof wa ma adraka ma huwa rof-rof. Wis tak usah terangake pun. Jenggo tak tahu dia. Cuma keterangan rof-rof. Rof-rof kain tengki mun bentuk gambaraki bagaikan pramadani terhampar tengke bi Kanjeng Nabi wet. Uwet ni kekabit ni apa pendek boleh. Sekalian mi'raj Kanjeng Nabi. Tapi wali sampai ke 12 sampai ke 30. Bisa. Mun parlo 1000 kali tak apa-apa. Tapi kan Sidratil Muntaha tembus tak bisa. Kanjeng Nabi lakalek hitung. Ada bisa berlepas deng. Kanjeng Nabi tak bisa ikalaki di dalam mi'raj. Yang kedua, 1000 musuh sekalian. Kanjeng Nabi kainto kasyajar, minangka batang pohon. Batang pohon keres ke apa pau, le dari pelok dek buka sampai ngatas. Nika minangka Isra' Kanjeng Nabi, mi'raj Kanjeng Nabi, karena mi'raj nika mukjizat, sedangkan mi'raj wali nika karomat metek sekuni dari mukjizat, mekala. Dahan ranting nika rancak setombuin daun kayak sedek kanek itu boleh 1000 bilangannya. Kalau perlu 1 juta ranting-ranting itu. Tapi cek maelang bungka setong. Apa ranting sebenarnya ebuan mekala bungka. Jadang ranting kita tombu mana ada bungka nah. Leri. Tak bisa. Kal mauji hukmuhumu fi bahri wahdatihi. Wal mauju fi kathratin bil bahri muttahidu wa in taharraka kanal mauju ajma'uhu wa in tasakkana la maujun wala adadu. Kekeramatan sebanyak sekaromat mon mi'raj Kanjeng Nabi mukjizat Kanjeng Nabi kal bahar, kerta lepas dari nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nur Muhammad ni keseikoca al haqiqatul Muhammadiyah. Nika kal bahar,
Tasik Sitong. Tapi lepas luas itu laut. Ombak boleh banyak. Gelombang boleh berdilang. Beda ombak saya bergelimang, bergelombang, geledak. Ombak. Ada yang besar, buas. Ada yang menghempas sampai menjungkirkan kapal yang besar. Seborang Nabi jadi jangan tak terkerja jengkok TV itu keda boleh. Kenyamanan mikir ya. Jajal wa intaharroka, apabila lautan itu bergerak, ini semuanya yang terpandang adalah ombak, gelombang. Bersini kene aku likapi mon serajo badai tawur can gila dua. Bila nampas kesampian etabra ombak, aduh ombak mun sekene wah ombak nek kene wah ombak raja ya nabra ombak ada dia yang ngocak. Aduh laut ada. Ombak sejer-ajer ada yang ngucap laut. Padahal ombak ini mun ada laut olia dimma ombak. Boleh ombak itu 1000 tapi jangan menghilangkan asal yaitu laut cuma satu yang tidak bisa ditandingi. Jadi mi'raj Kanjeng Nabi itu laut karena mukjizat. Karomata wali sepandrom panbonyan itu adalah ombak. Tapi kadang kelopai ring orang mungkin yang tabrak ombak ada sing ngocak laut. Padahal apa wa intasakana, apabila tenang laut itu sudah tidak bergerak, la maujun tidak ada ombak, wala adadu tidak ada bilangan, ada hitungan je kare laut. Jadi madatnya para karomat semua itu dari lautan yang satu. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak bisa Kanjeng Nabi kala aki. Letek ka pandrempan wali andi kekeramatan mi'raj sebuedang tetap itu ranting dengan batang pohon yang menjadi asal. Cerong ruwa rancak bungka. Jadi percaya. Edi mah keterang nama muslim bedeke tapi mentoro tawa kebuko. Neka saat debu waliyul kutub fiddin. Kito Syekh Abdul Karim bin Ibrahim Al-Jili. Neka wali kutub fiddin. Apa dia guna? Engkau tibi ami aroj. Engkau tahu karobana sidratil muntaha. Kayaknya kebala. Engkau letak ada pak ke sidratil muntaha, tapi bil ihatoh meliputi seperti apa secara keseluruhan. Hari tak bisa engkau. Mun Kanjeng Nabi tahu bi mu'ramo sidratil muntaha. Engkau cuma padang mayabdulana kemasih ngadekan kok aja saya bisa. Saya paten bingkok pastoron boleh kok. Wali. Cara Syekh Abdul Qadir Jilani mari medek malaikat maut. Bedereng bine Gusti kula hadde majunan iya be ngarapa. Laki bule mati ki buru beli cinta kian. Korang terus engki nyontolong kira kio dia boleh beh. Engkau ada bede pangeran ping. Engki oneng bede pangeran keng panjenengan kekasih na pangeran. Mun kekasih minta musuh itola abi orang ajan bijreken. Dia kaki meladem tak bisa bunten tak mau dia kula mun tak jawab. Nyocot ring bine. Ia muntah neng je bekto malam solat di rokaat Syekh Abdul Qadir. Mare solat afajang mare afajang adeunga. Ketinggal malaikat maut ni kan melong pun. Ngaterakin roh seejabut seharian penuh kain to. Malah bedai zambil kain to tas otabe keranjeng keng ada keranjeng pereng kita ada.
Kerancang saya sambil mungkar wanaan malaikat Jibril kayak itu lebih raja terbang langit bumi. Ini keser roh. Apa yang terjadi? Wapang malaikat mau. Kita dopak dok. Saya tahu. Betul bisa Abdul Qadir. Dengan laju yang cepat. Coba kita bayangkan berapa ukuran cepatnya malaikat itu terbang ke atas. Are capok baru Abdul Qadir jalani. Berarti kan bentar ya. Weng ngocak ya malakal maut ya Azrail give ambu terus baik ya malakal maut give ambu. Jadi ambu je siapa je nyocok tadi. Siapa kakek? Siapa nyamana? Ana fil ardi Abdul Qadir wa amma fis sama wal malakut Muhyiddin. Anu apa kakek? Kula beda serunding. Ari tanyi tabek tongko ria jatah waktu harus jam sekian detik ini menyampaikan ruh ria matahtal arsy la dangalangin punten sekejap boyin jan malaikat runding. Malaikat mau sampean mun bisa runding sini kama kita apa tenda mati tak apa aja Nabi Musa nika etamu yen malaikat maut pekerjot share sampean bula malaikat maut mau ngeter Nabi Isa kayak ngeter benih takut kiren Azrail anu nabi sampean gak gantung jita zairan an qadido sampean gak akan tu aziaro ke kula kenapa keng nyabut roh kula yang kireng tugas ke ento Nabi Musa panjenengan mangke cabut langsung ditapok iman Nabi Musa nih fafaqa'a aina etapok malaikat maut cerita ning kitab keger meripat ke itu aneh ini mukjizat lebih dari keramat mun tak percaya dek karomat cereng mustaqil dari inna akramakum indallahi kemeseat ko aja di keramat marah keramat cuma ni ketero tak kira teng deting mun wiritan kay semas muslim wiritan seminggu marde perkem joto saki ke tembok kita ada pak lebuan aja bene keramat ngaki wirid lagi jiria bene sya'badah otabe sya'wadha arum ni terus saki ketul ke akal ruah nyaman kenoragan lah tahu sate masak tewis kami siapa sih terkemah pokoklah akhlak bagus nyaman karomat kain tu min ghairi mubasyarati a'malin wala sabab tak usah kun ngelakoni tilu dharma lahum ma yasha'una inda rabbihim apa sih ketika ini nanti langsung etoroten dia keramat sampean mun tahu keramat asli tore norok kula dak bentungan dak dajah pengkir tabak disabah dia disa keramat leju toju disa hasil lah peduk ni kacapok malaikat anu apa ke Abdul Qadir meje maksana seneka nikah hadem kula nangis tak mule mun tak selake odi boleh biku bi sampean kena para duhur cabut apa iya yang tugas sampean tak ada boleh ke kula jan be sero ngebele tilu laporan derma wa kula sak siksaan terus derma kula nyokona situng bain letuli pon mek tuli aman la atraki atoraki setoraki situng tak bisa ada jatah punten situng tak bisa dia tak pametan tak pematan buru teku keranjeng bisa Abdul Qadir patangkot dan ku tak dumpa jadi rojutan ni kadumpa keker kilaku ku tak jerengger odi kapi semati beri ruah nangis jak mongko ning ibarat sesalah prihatin matur pangeran Gusti aduh jak mongko musibah apa Allah ya alam Allah langkong oning keneng dedet ap dumpa ajunan langkong oning apa erus kajene kula ajabut sare penting dumpa mungkin odi boleh ada apa markene bedanya ma Abdul Qadir ninge bumi ninge malakut nika Muhyiddin nika nyon roh situng senika sing tulante bagi biye kula ku tak dedet dumpa
Nyon sepura Gusti ya kakek salah. Tadi malaikat saya bersalah lagi pangeran. Salah malaikat maut. Cebre situ ngaman kakek. Gula yang tak uneng Gusti. Yelah saya nggak mau orang yang minta beri ya engki. Engkau lemari ada bu kau orang jeri ya. Karena engkau tak jeling siapa aja tan kekasih. Abdul Qadir Al-Jailani jeri. Mahbubi. Sampai ada bungkok mahbubuka mahbubi wa maqbuluka maqbuli wa marduduka mardudi. Saya kecinta kakek kau norok cinta Abdul Qadir. Saya terima kakek kau nerima. Saya tolak kakek engkau ya nolak. Jangan jadi pengertian mundo ya pangeran apa cari Abdul Qadir. Punten itu limpahan. Limpahan nikah muncan orang Arab al-faid fuyudot faidon. Tanah apa sih umpamana Habib Umar kento raja pola nangantok raja saarena neka si genteng si songotan ya kan pasrain karena tadi kekasih Nabi Umar sang raja cong songot dalam kain tabib bungkor apa jangan kaki lah engkau tedunga tamoy saya terima kakek kok yang nerima jagain kok mun kakek nerima mun kakek tak kenceng tolak engkau norok nolak bener berarti Habib Umar raja apa kang songot bener ini sekedar limpahan sekelumit dari kekuasaan yang dititipkan karena kekasih. Cukuplah percaya dengki dek kakak keramat na aulia percaya dengki Abdul Qadir abu ini kau boleh engkau ada loh mahfud nyungok tulisan alam gua lembaran dibuka kami Abdul Qadir bener teruan dia diki budak terkodir nor lain pon sekadin toh pemator muka-muka Habib Syekh into tambah derajat ya Allah nahnu jiranum bizal harami haramil ihsani wal hasani nahnu min qaumin bihi sakanu wa bihi min khawfihim aminu ya Rasul Allah lamun malik ya rafi'a syani wa daraji atfatayaji ratal alami ya uhai larju naleka odi mun Habib Syekh insyaallah pon Pak saya perlu pikiran boleh bi panjenengan niki napa niki naleka odi ning alam dunya toreyap siap ngambek patena dia ngambek beli ceto bain materi ambek perlu na siap remek bede sekece aki deting bektona berangkat mole de kopurna ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji fatayaji rantal alami ya uhailal yudi wal nocu akhirat panika jara
sepaling jauh ayo ngakenga long molong sango ayo pabenya kabeter pateh deteng mendadak ya Rasul Allah salamun alaik ya Rafi rantai anji rantal alami kaabitan dalam suarga iman neraka pagi akhirat banyak kancana kanjak kebetir makin yang neraka banyak bareng aku ongkuan tapi neng kopur bisa abite odi katibi sobung perengah ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asya والدرجي عطفة يجي رد العالمي يا أهيل الجود والدنيا tak noro tretan tak gelem merengin mayit ting pon pendem kun amal bekus mayit pas ayem selalu terhibur siang ben malam ya Rasulullah kompak sekejaki Malik ya Rafi asyani wada di atfatai amal bagus nih kasih cekak menghibur selalu diwalka mun amal coba seteti pereng mangka koburan selak ben peteng muana mayit au beceleng marke yancam apoi makel seng ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal ju asapo apoy aduh naudzubillah alama marde mayit sengsara rasa tak bebeh apa ya cek bener odi semaja tak sempat tobat tiluan seteh ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal ju
karomi hakikat bektoh panika umur noroten seneng aja elantor bektoh SCN bekus Ceepa kotor edelem kopur seneng bencemper ya Rasulullah sekalian lagi salamun alaik ya rafi'ash sya'ni wad daraji Fatayyaji Ratal alami Uhailal ju Pong tak ketemun Rajana kasta Ayo pasadar Biapang rasa Tuli atopet dek seka besar paki ning akhir husnul khatimah ya Rasulullah salamun alaik terakhir rafi'ash ni wadaraji atfatayyaji rantal alami ya uhailal judi wal karami muka-muka ya Allah eridan entiti ilmu semanfaat nyoon sepora atas seteja kekurangan kaula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma ighfir lana warhamna wa walidayna wa aqribaina wa asdiqaina wa syaina wa mu'abbina wa dawika alaina bil jami'i muslimin bismillahir rahmanir rahim. Halimna wa sallim jannah bi batika sunna li batina li batikum shiha wa abil zahira wa batina tawil umur barakah wassalama wa fa'ila wa habal aman min fitnatid dunya wa akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma tim lana bisalam Allahumma tim lana biiman Allahumma tim lana minka bi khair ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.